السلام عليكم ورحمة الله. النهارده معانا المكنسة الكهربائية، هنعمل لها صيانة، هي مش شغالة وهنصلحوها مع بعضينا. ابقوا معانا. جرب ما تنطقش. هنبدأ نحله، نشيله فيه ونبدأ نحله. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ نحل، وخلي بالك من الكسر ده يدع في الشفط. هنحموه مع بعضينا وهتبقى العملية إن شاء الله سهلة وبسيطة. حلنا مع بعضينا، نطلع الفلاتر تتنضف. واهم حاجه يا جماعه لما نيجي نقفله الجوان ده يركب مكانه، عشان دي لو حصل فيها عمليه تنفيذ الشفط هيضعف ومش هتكمل وهتتحرق. جينا هنا للموتور، هنبص عليه. بنحله مع بعضينا واحده واحده عشان تشوفوا طريقه الحل والتركيب وفين العطل بالظبط اللي هنعملوه. هوريكم فين العطل. هو عطل بسيط جدا جدا، بيبقى المفتاح بتاعه الابلاتين طلعت الارضيه بتاعت الموتور. وهو الموتور البنية بتاعته كويسة والقعدة بتاعته كويسة. هنبصوا على الشربون واصل، وهنجيبه وهقيس الموتور ذات نفسه واشوف الفولتية بتاعته شغالة ولا لا. نشوفوا الموتور كده، الموتور شغال بجميع مخداته، يبقى كده احنا ماشيين صح. هرجع اقفله تاني بنفس الطريقة اللي انا حليته بيها. طريقة بسيطة جدا، وادي على المكان واجمن عليه اشوف عشان خاطر التنفيذ هو ده اللي يتعب. هرجع تاني القواعد بتاعته وارجع تاني اعمل عملية اقيس الكابلات بتاعتي. كده الكابل سليم، واقيس الفردة التانية. وادي الفردة التانية سليمة، يبقى احنا كده ما عندناش مشكلة الا في السويتش. وهنحله مع بعضينا وهوريكم ازاي بيتصلح ده، وتصليحه برضو بسيط جدا. نفك الكليبس بتاعه، هو ضغط، عملية بسيطة جدا. نبدأ تاني نقفل، طالما عرفنا نقفل يبقى برضو عملنا لها صيانة، نظفنا الفلتر. واهم حاجة يا جماعة الفلتر ده يبقى نضيف عشان يسلك معانا. هنرجع تاني نقفله الحاجة بتاعتنا واحدة واحدة، مفاتيحنا بحاجتنا كلها.
عشان تبقى ايه العملية سلسة. كده احنا هنصنفر الابلاتين مع المفتاح. صنفرة السرعات كانت عاملة كربون على الابلاتين، ونبدأ لازم نشوف التكة وان الابلاتين بيوصل لحد الاخر وما فيهوش نوع من الكربون. كده احنا تمام، نرجع نقفله. ونبدأ نجرب. ودلوقتي هنشوفوه هيعمل معانا ايه، ونبدأ نجرب دلوقتي. ونرجع نقفل تاني شغلنا. ودي كانت نهاية الحلقة، واشوفكم على خير.